ورفيق الدرب، طول عمره مرافقني وحامل أسراري. حتى بولادة ابني كان واقف جنبي وشاف معي أول ضحكة ضحكها مصطفى وأول خطوة خطاها، يعني إبراهيم. وأنا حابة أكون كل شي بحياتك، صديقة وعشيقة وحبيبة. يعني أنت غرتي من إبراهيم؟ إيه غرت. ألكسندرا، صباح تير فخامة السلطان سليمان. قلت شي غلط؟ ما انتبهتي شو قلتي؟ صباح الطير سلطان سليمان. معاقبة مو هيك؟ ايه رح عاقبك احلى عقوبة. بسرعة بسرعة. صار لي زمان كثير ما ضحكت هيك. عجبك؟ أنا اللي عملته. حلو كتير. مين المرة اللي رح تلبسه؟ انت من وين طلعتي؟ من وين طلعتي لي؟ أنا طلعت من البحر وإجيت لعندك. عيوني وشفايفي وقلبي إلك. هاي درة ما هيك؟ ايه. وهلا هاد مين؟ رقصي هيك وهيك وهيك. ما عرفته. سنبل. عيديها مرة تانية. رقصي هيك وهيك وهيك.